المحاسبة جاية جاية. واحسن من هذا، علاش ما نربيو الاجيال اللي جاية على هذا الفعل؟ انا سيرت واحد المدة او كنسير جاي مالي، من حق المنخرطين ولا من حق المساهمين ينوضوا يطالبوا بافتحاص، وبالعكس نمشي نديرو انا النيت ونجي نحطو هنا. شوف نقول لك، الا ما كانش الوضوح والشفافيه في ماليه الفروق كون متاكد فهناك مشاكل. كنمشي كنعطي هذه الاشارة ديال حتى لا بغينا حنا دابا نكونوا واضحين مع بعضياتنا، يجيبوا لنا التقرير المالي، لان ما يمكنش انا نمشي نحل عليه باب نقول لهم واراو لي التقرير المالي اللي سير فيه الرئيس جزيل. ما يمكنش، هما اللي كاينين يجيبوا لينا، يجبدوا لنا. انا عندي معلومات الاخوان بان les talons ديال les chèques وهما المكتب دابا ما عارفش فين مشاو، يلا كيبعثوا. انا عندي الاكيد وكنقولوا كتحمل مسؤوليتي. هما تيقولوا. بان تسمع، لا ما يقدرش يقولوا هذه اللي كنقول لك دابا، بانه كان l'espèce خصكم تعرفوا واحد الطريقة ديال كيفاش كيتجيروا الفلوس في نادي اولمبيك خريبكا في واحد الشق، ان داك l'espèce اللي كيكون عند واحد السيد، واحد الاسم ديالو كنحترموه، انسان honnête، كنشكوش في المصداقية ديالو، هذاك كيمشيو كيتيروا الفلوس كيتحطوا عنده في la caisse، هي باش كيمشيو الفئات الصغرى، كيدار المازوت، كيتعطى الدراري. نرجعوا لهذا الموضوع، الفئة في التكوين عندنا في وجهه نظر. كيفاش كنت حاليا في عهد في المكتب السابق، ماشي هذا المكتب السابق، المكتب السابق، وكانوا كيتيروا الفلوس وكيمشيو للدار البيضاء espèces نجيو راه بغينا، وكانوا بمعنى كاين des talons des chèques دابا حاليا، ولا كنقولوا الاخوان كاين des talons ما معروفينش فين مشاو، فيها 2 مليون، 3 مليون، كذا، فين مشى؟ يلا كيقلبوا، خصهم يمشيو les relevés ويجبدوهم ويعرفوا فين مشى هذا، غيصيبوهم مشاو من نفس المكان. بل اكثر من هذا، لا بغيتو تشوفوا، راه رئيس الفريق السابق راه ماشي خلى ديون الفرقة واللي غرقها، راه خلى ديون حتى ديال الاصدقاء ديالو اللي كانوا كيسلفوه، وراهم مساكن كاع عندهم مشاكل معاه، ولا ما نذكر الاسماء ديالهم. بمعنى انه كاين اشكال خايب بزاف ماليه الفريق في الوقت اللي سير المكتب السابق.